السلام عليكم، كي دايرين المنورين والمنورات ديال الصفحه ديال مريم العزيم. كنتمنى تكون حياتكم نور وسعاده وبهجه ورفاهيه وسكينه. كي راكم دايرين؟ واش كاين معايا شي واحد في اللايف؟ كي راه صحتكم؟ كي راه فاميلتكم؟ كي راه خدمتكم؟ كي راهم البروجيات ديالكم؟ فين وصلتوا؟ اشنو كتطبقوا شنو ما كتطبقوش؟ ما كنشوفش الاسئله ديالكم نهائيا في الصفحه، وانا الا ما لقيتش الاسئله ديالكم ما غاديش نعرف شنو راه خاصكم. فوالا، جيت باش نعاود لكم واحد القصه مثيره حصلت لي مع واحد الكليانه على الفلوس. وما ادراك ما المال والفلوس، لان ما كاينش اللي ما كيقلبش على الفلوس، وما كاينش اللي ما عندوش فوق الارض ولا تحت منها. كانت عنده مشكله ديال الفلوس، وانا واحده منهم. لان الكارما ديالي ديال هاد الحياه اللي جيت فيها كانت صعيبه من ناحيه الفلوس. خدمت على الفلوس مده طويله، لمده اكثر من 19 عام وانا كنخدم على هاد الشيء هذا، باش قدرت نحيد من الديون. ما كانوش عندي الديون، مي كان عندي كاريمون، كان عندي ما كانش الفلوس، يعني باش ماشي غير يكونوا عندي ولا ناخذ ولا ما كانش. دونك باش نخرج من هاد الشيء هذا، المهم، واحد الكليانه كان عندها مشكله هي الفلوس، ولكن حسيت بان الفلوس المشكله ديالها ما كانت جايه من البعيد. انا حسيت بها لهنا دابا الحمد لله، مع التجربه ديالي ومع بزاف د الحوايج، حسيت بان المشكله ديالها ما جاياش من البعيد، جايه غير من واحد الاعتقادات وصافي. المهم، كانت عندي في واحد الفورماسيون على الطاقه، وملي كانت خارجه قالت لي مريم، بغيت ندخل عندك في لا ثيرابي، يعني حصص العلاج، ولكن ما عنديش الفلوس، كي غندير وداكشي. انا رديت عليها وسولتها سؤال واحد، وهذا السؤال كنسولو لكم نتوما، ماشي باش ديروا الثيرابي تشريو دار، تشريو طوموبيل، تشريو اللي بغيتو، اي حاجه بغيتو ديروها في حياتكم. الا كتفكروا ولا عند بالكم بان داكشي اللي باغيين تشريوه غادي يجي من هادوك الفلوس اللي كيدخلوا كل شهر، راه تما فين كاينه المشكله. علاش؟ حيت الا كانوا اصلا هادوك الفلوس اللي كيدخلوا كل شهر يا اما قلال يا اما ما كاينينش من العادمين، لان كاين اللي ما كيدخل له حتى شي حاجه في الشهر، راكم كتفكروا على اساس انكم يعني بشر. البشر ما يمكنلوش يوفر واحد القدر من المال، او لا اصلا ما كيدخلوش منين غيوفر، ولكن على حساب طاقتنا الانسانيه سي نورمال ان هذيك السيده ما غاديش تدخل لا ثيرابي ديالي، لان غتبان لها غاليه، وغتبان لها منين غتجيب الفلوس ديالهم كل سيمانه، وغتبان لهم. اولا نتوما الا بغيتو تشريو دار، الا بغيتو تشريو شي حاجه، او بغيتو تشريو طوموبيل، او بغيتو شنو بغيتو ديروا في حياتكم. مي الا مشيتو بواحد المبدا بان اللي عنده خزائن السماوات والارض وما بينهما، وهو اللي تيتكفل بينا، وهو اللي تيشرينا، وهو اللي تيعطينا، وعنده داكشي لا نهايه له ولا حدود له، غادي الدور ديالكم الوحيد هو انكم تطلبوا اشنو بغيتو. سيتادير هذيك السيده قبل ما تخرج من عندي من داك لا ثيرابي قلت لها طلبي شنو باغا. قالت لي بغيت نجي عندك لا ثيرابي. قلت لها شنو باغا، علاش باغا لا ثيرابي؟ قالت لي بغيت نرقي الروح ديالي. هذا هدف اسمى من باغا الفلوس. خصنا نقلبوا ديما على الاهداف اللي اسمى من الفلوس، لان بغيت الفلوس بغيتهم على شي حاجه. شنو هي هذيك الحاجه؟ نمشي وراها ونقلب عليها، وديما خصني نقلب على الحاجه اللي تترقي الروح ديالي والنفس ديالي والجسد ديالي الاعلى، وتتخلينا نصعدوا في واحد الذبذبات عاليين. دونك الا بغيتو الفلوس قلبوا على شنو الهدف اللي وراء الفلوس، علاش بغيتو تجيبوهم، حيت الفلوس غير شي حاجه اللي تتوصلنا لشي حاجه. الوغ طلبوا الهدف ديريكت. الوغ هي طلبات ارتقاء الروح، ما كاين ما احسن، لان هدف اسمى. والاله يعني الغني والرزاق وذو الفضل، هادو ثلاث اسماء من اسماء الله الحسنى اللي ما كنفعلوهمش، هما اللي غيعاونوها. دوك هي امنات وطلبات وخلات ومشات. قلت لها شوفي طلبي وخذي الرونديفو معايا. خدات رونديفو معايا وطلبات ومشات صافي. الليله اللي غتجي لعندي فيها اقسم بالله، هي عندي الرساله راها مكتوبه وراني درتها في الانستغرام، تتصوني عليا تتقول لي مريم بغيت نهضر معاك. ما فهمتش علاش صونات عليا، قالت لي وصلتني 500 اورو من شي بلاصه كانت مسدوده، يعني مستحيل دابا حاليا توصل لها من هذاك 500 اورو. قالت لي شوفي سبحان الله،
طلبت الهدف ديالي ونويت النيه وتوكلت عليه ورد عليا دغيا. هذه النوبه الاولى. مورا جوج سيمانات ولا ثلاثه قالت لي مريم كي غندير نكمل لا ثيرابي. قلت لها شوفي كيما درتي النوبه الاولى وكيما تعلمناه في الحصص الاولانيين غادي تعاود تكملي. صافي قلت لها غتنوي وغتكملي بان غناخذوا لي رونديفو، وتا ما لقيتيش الفلوس انا ماشي مشكل لان بديتي معايا الحصص ما غاديش نقطع معاك. هذا الحاجه الوحيده اللي قدرت نقول لها. المهم كملات معايا عاوتاني جاتها 500 الاورو. علاش؟ حيت هي فواحد الطاقه ديال ما بغيتش الفلوس، بغيت نرقي الروح ديالي وباغا هاد لا ثيرابي تعاوني وهاد الانسانه تعاون. هذاك الشيء علاش كنقول لشي ناس راه ماشي نتوما اللي كتخلصوني ابدا، نتوما كتستثمروا على الروح ديالكم والنفس ديالكم، والفلوس كيجيو من علي الغني ذو الفضل الرزاق. نتوما ما كتخلصونيش لان كون جيتو تسكلوا على الفلوس ديالكم راه الفلوس اصلا كاين اللي ما كيدخلوش نهائيا في الشهر، وكاين اللي كيدخل له ما تيكملش به الشهر، وكاين اللي كيدخل له والسيمانه الاولى ديال الشهر كيمشيو له الفلوس. ما كتخلصونيش. ماشي نتوما اللي كتشريو الطوموبيلات، ماشي نتوما اللي كتوكلوا راسكم، ماشي نتوما اللي تخلصوا على وليداتكم. راه والله لا طاقتكم ولا ذكائكم ولا حيالكم ولا جهدكم ولا ما عرفت الناس اللي دايرين بكم ولا البيستون، يعني كنقولوا حنايا الناس اللي كيدعموكم وتقول واش هما اللي تيوكلوكم ولا هما اللي كيشربوكم ولا هما اللي كيكسيوكم ولا هما اللي كيشريو لكم الطوموبيلات وداك الشيء. كاين قوه اعظم واقوى اللي خلقاتنا وهي اللي مكفله بينا وما طلباتش منا، ما طلباتش منا نديرو كيفاش نقلبوا على الفلوس. الله سبحانه وتعالى قال لنا طلبوا وتأمرون، قال لنا طلبوا شنو بغيتوا، ولكن الطلبات ديالنا ما تكونش ماديه، الطلبات تكون ما وراء الماده. علاش بغيتي هاد الماده؟ بحال دابا مثلا شي واحد بغى يسافر شي سفره زوينه، ما بغى يمشي لماليزيا، تمنى يعني بغى اوكي، هاد السفره ديال ماليزيا بغى الفلوس ديالها بحال دابا غنقولوا 3 المليون 3000 اورو. 3000 اورو اللي غادي يسافر بها لماليزيا ما نطلبش من الله سبحانه وتعالى 3000 اورو، نطلب الا مشيت لماليزيا شنو النيه ديالي الاسمى والاعظم وراه هاد ماليزيا. انا غادا نتعلم، نتلاقى مع ناس جداد، غادا نرقي الروح ديالي، غادا نريح الروح ديالي، غادا نبدل الجو ونرتاح نفسانيا، جو مي ريسورس، يعني نتلقى حاجات جديده اللي غيدعموني باش الا رجعت نرجع في احسن صوره وابهى صوره. دوك قلبوا على شنو وراء الفلوس اللي باغيين، ما تطلبوش الفلوس من الله، طلبوا منه اشنو الاهداف ديالكم وراها وتكون اسمى ونيتكم اعظم. هذه حاجه الثانيه كل ما كانت النيه ارقى. هذيك السيده استاذه وكوتش، يعني الا مشات هي ارتقت بالروح ديالها ونظفات وعالجات وداك الشيء، غادي تمشي هي بروحها يعني بيدها غادي تمشي تعاون الناس اخرين. يعني نقولوا هذاك الشيء ليها، يعني الثيرابي غتكون حصص العلاج ليها، ولكن غتكون من بعد لوليداتها لراجلها لحفايدها الاسره ديالها، الناس اللي كتكوتشيهم، الناس اللي الوليدات اللي كتقريهم في المدرسه. دوك الرساله ديالها مورا هذاك بغيت حصص العلاج بغيت ثيرابي اسمى واعلى. دونك كل ما كانت الطلب ديالكم عنده علاقه بشي حاجه اسمى عالميه، يعني على مستوى الكون على مستوى الارض، كل ما الله سبحانه وتعالى غادي يستجب لكم في الحين. اما الا طلبتوها بانانيه بحال اللي غير نتوما بوحدكم اللي باغيين الحاجه، تقدر شي حاجه تسنى، تقدر تسنى. فوالا دونك الله يرضي عليكم ملي تفكروا ديروا فورماسيون غاليه ولا ديروا دي ثيرابي حصص العلاج ولا تقلبوا على شي كوتش ولا تبغيو تشريو شي حاجه ولا تبغيو تصيبوا شي حاجه، ما تحاولوش تطلبوا الفلوس او ما تحاولوش تظنوا بان الجهد ديالكم سكيتو لها والمنضه ديالكم، يعني الصالير ديالكم هو اللي غادي يجيبها. بالعقل البشري وبالايغو ديالنا اللي طالع غادي نقولوا لا كي غندير لها مي بيان سور كي غندير لها بالعقل ديالك البشري، ولكن بالروح الالهيه غتوصلوا لاكثر من اللي كتسناو. هادشي اللي بغيت نوصل لكم هذا النهار عن طريق هذه القصه، وكنتمنى هذه القصه تكون عبره لكم، لان كي قلت لكم انا جيت بواحد الكلمه صعيبه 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 من ناحيه الفلوس، والحمد لله والشكر لله الامور بدات كتيسر. علاش؟ حيت خديت بالاسباب ديال الواسع، خديت بالاسباب ديال الغني، خديت بالاسباب ديال الرزاق، خديت بالاسباب ديال الفضل. الرزاق هو اللي كيرزقكم
قوت اليوم ديالكم. الغني هو اللي كيرزقكم القوت اليوم ديالكم واللي من بعد منه، يعني كنقولوا الادخار. ذو الفضل هو اللي كيرزقكم بلا حدود، هي اللي كتسمى الرفاهيه وبهجه النعيم. مستحيل يكونوا عندنا هاد 4 الاسماء الواسع، وعاد كاينين اسماء اخرين وحنايا جالسين كنقولوا كي غندير الحاجه حتى نوصل ليها. حشومه، عيب علينا المسلمين اللي عندنا الاسماء الله الحسنى ما كنفعلوهاش. عيب علينا يا المؤمنين اللي ما عندناش اليقين في خزائن السماوات والارض وما بينهما اللي ما لا نهايه لهما. وعاد نبقاو نقولوا كي غنكمل شهري، كي غنكبر الدراري. وسورتو اللي كنهضر على الناس اللي بحال دابا مثلا مطلقين ولا اللي ماتوا لهم والدي وما خلاهم بلاش. عيب علينا وحرام علينا وحشوم علينا نشكو فيه ونشكو ونظنوا. والظن الاقوى واللي هي كتسمى اون كرويونس ليميتونت، معتقد خاطئ للغايه، هي اننا كل واحد تيقسم ربي الارزاق. بحال دابا مثلا كيقسم الارزاق، وكاين اللي غيكون غني وكاين اللي غيكون فقير. حاشا ولله. علاش؟ لان اللي عنده هاد الاسماء الحسنى، اللي عنده الغني وقال لنا تصفوا بها، الوغ علاش غيكون كيقسم؟ ما كيقسم والو، راه حنا اللي كنرونو، حنا اللي كنقسموا، حنا اللي تنقولوا هذا هو رزقي، وغنتسنى القدر، وكاين الغني بوحدو وانا غنكون فقيره، حيت سبحان الله العظيم غادي ندخل 500 عام الجنه قبل من الاغنياء. ما كايناش، هذاك الحديث ضعيف وغلط غلط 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 غلط، وطيح الناس في كوارث. واللي ما لقاهاش في الدنيا غيلقاها في الاخره. لا، باجة النعيم اللي ما لقاهاش فوق الارض والله لا خداه ليها. هذا بعدا غير كون هاني من هذه القضيه هذه بان الرحمن. اوكي، هذا الموضوع طويل وشيق، وشي نهار نجي نعاود لكم القصص ديالي مع المال حيت عندي قصص ومغامرات كاين درتهم في اون بارتي ديال هاد القصص ديالي درتهم في المحاضره اللي كنت درت في بروكسل في سبتمبر، وراها في السيت ديالي اللي بغى ياخذها. دونك هادشي اللي بغيت نقول لكم، راه عندنا قصص مع المال، و 90% ولا 99% من الناس اللي كيجيوني على ود المشكله ديال الفلوس. ايوا، وما كيتقضاش هادشي. دونك ثقنا في ربي، خصها تكون كبيره، في الغني، في الرزاق، في ذو الفضل، في الواسع. ربي لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. شكرا بزاف، تنبوسكم، تنبغيكم.